تخيل تبقى لوحدك وسط أكبر غابة مطيرة في العالم. صوت الطيور والأنهار والريح بين الشجر، دي مش بس غابة، دي عالم كامل مليان أسرار البقاء. بيرو بلد جامد جدا في أمريكا الجنوبية، في كنوز طبيعية هايلة، في حديقة وطنية في جزء معزول في الجنوب الشرقي، وأكتر منطقة غنية بالأنواع في العالم كله. ممكن نسميها خزانة علمية مليانة كنوز، وده بيخلينا نحميها بكل قوتنا. المنطقة صعبة الوصول ليها ومهددة بقطع الأشجار والسعي ورا الذهب، بيهدد التنوع البيولوجي. الصبح في جنوب بيرو الشرقي على الجانب الثاني من جبال الأنديز في سهول الأمازون. خلال موسم الجفاف بغبغاوات المكاو والبغبغاوات الصغيرة بتتجمع على الجدران الطينية عشان تدور على الأمياح والمعادن اللي نادرة في الغابة. وفرة الحياة البرية هنا مؤشرة على نظام بيئي سليم، لكن في كمان عناصر أكتر من الجمال والغرابة المثيرة. الأنظمة البيئية السليمة مهمة للبشرية كلها ولازم نحميها. فريق من جمعية فرانكفورت لعلم الحيوان بيزور حديقة مانو الوطنية مع منظمة الحفاظ على الطبيعة وفرع بيرو. الدكتور كريستوف شانك كان درس ثعالب النهر العملاقة هنا قبل كده، واليوم هو رئيس الجمعية وجاي هنا كذا مرة خلال ال30 سنة الماضية. أملي خلال الزيارة إني أقدر أحدد حالة الحديقة وحجم التهديد المحدق بالمنطقة المحيطة بها، وبطبيعة الحال عايز كمان أعرف حالة ثعالب النهر العملاقة. الرجالة بيسافروا بالقارب، مفيش أي طرقات، لازم يكونوا حذرين من الأشجار الساقطة والعقبات التانية، لازم يتفادوا وقوع أي حوادث لأن المياه هنا موطن للتماسيح وسمك البيرانا. قطعوا مئات الكيلومترات عبر أنهار الغابة المطيرة وواجهوا مفاجآت كتير. حيوان التبير النادر شبه مخلوقات ما قبل التاريخ. أمريكا الجنوبية كلها غنية بالمناطق الطبيعية البكر، وخصوصاً بيرو. حديقة مانو الوطنية في الجنوب الشرقي بتغطي مساحة 17,000 كيلومتر مربع، بتمتد من سفوح جبال الأنديز الشرقية لسهول الأمازون بفارق ارتفاع 4000 متر. نهر مانو بيتدفق في قلب المنطقة، وده اللي سميت باسمه. وفرة المناطق الطبيعية المختلفة سبب رئيسي للتنوع البيولوجي الهائل في بيرو. في الواقع حديقة مانو الوطنية موطن أكبر تشكيلة من الحيوانات والنباتات المعروفة علمياً. فيها 130 نوع طيور، وده يمثل 10% من كل الطيور على كوكب الأرض. تم تحديد 28 نوع ثدييات، تقريباً 4% من كل الثدييات على مستوى العالم. الحديقة كمان فيها عدد لا يحصى من الحيوانات اللافقارية والبرمائية والزواحف. في مساحة هكتار واحد بس في الغابة المطيرة ممكن تلاقي أكتر من 200 نوع مختلف من الأشجار والنباتات، وبعضها أحجامها مذهلة. الجاguار أكبر صياد في الغابات، وتماسيح الكيمن السوداء الضخمة مسيطرة على البحيرات والأنهار وبتصيد خنازير الماء أكبر القوارض في العالم. لكن الجنة دي مهددة بالخطر. قطع الأشجار بيتم قريب من الغابات سواء قانوني أو غير قانوني لإنشاء الطرق ومشاريع البناء والحصول على الخشب. لما اختفت الغابة بينتهي التنوع البيولوجي. الحراس من وكالة بيروفية وجمعيات دولية حاولوا يوقفوا الخسائر سنين ونجحوا جزئياً، لكن جهودهم غالباً بتتحبط بسبب المصالح التجارية. لما بدأت الغابة تختفي ظهرت الطرقات، وده مهد الطريق لمزيد من التخريب. الأرض اللي اتخلت هتتحول لاحقاً لمرعى للأبقار، وعدت الأنواع القديمة كذكرى فقط. التهديد الثاني اللي باين من بعيد هو زراعة شجيرات الكوكا. السهول الشرقية من جبال الأنديز موطن لشجيرات الكوكا. السكان المحليين بيحبوا شاي الكوكا للتحفيز، لكن النبات ممكن كمان يستخدم لإنتاج الكوكايين. مش سهل تميز بين زراعة الكوكا القانونية وغير القانونية. الزراعة مش مخالفة القانون، لكن استخراج المركبات شبه القلوية لإنتاج الكوكايين غير قانوني. المساحات كبيرة وصعب إقناع المزارعين بزراعة أي حاجة تانية. لاحظوا زيادة حركة الطائرات في المنطقة. النشاط ده غالباً مرتبط بتجار المخدرات. مافيا الكوكا عندها مطارات خاصة وأحدهم غير قانوني في منطقة مانو. الشرطة فجرت طيارة منهم، والمافيا مشهورة بالعنف. السلطات لسه مش قادرة توقف تجارة المخدرات، ومناطق جديدة للزراعة ظهرت. مطارات وطائرات جديدة زودت أهمية تجارة الكوكايين في بيرو. الدوماتري بيرو أكبر دولة موردة للكوكايين للعالم الغربي. الغابات المطيرة مهددة والتدمير مستمر. العملية في المنطقة المتخمة للحديقة الوطنية بشكل أساسي. وسط المنطقة صعبة الوصول ليها، لكن فيها سكان أصليين. وزارة الثقافة أنشأت مركز مراقبة عشان تحميهم قدر المستطاع علشان ما يصيبهمش أي مكروه. كريستوف شينك وزميله البيروفي أوسكار موخيكا تشاكون استغلوا الفرصة لتقييم الوضع. موظف الوزارة قال لهم السكان الأصليين بيظهروا على ضفة النهر من وقت للتاني. موظفو الوزارة بيراقبوهم فقط، والسكان يقرروا لو عايزين يتواصلوا مع العالم الخارجي. بالنسبة لنا يستحقوا يعيشوا زي ما هم عايزين، واحنا نحترم ده، وكمان نحميهم من التأثيرات السلبية، نخليهم يحتفظوا بثقافتهم. ناسا بتأكد كمان إنهم يقدروا يعيشوا بالطريقة البدائية اللي كانوا عايشين عليها. ده شمعة تانية لقيمة المكان. كل كائن حافظ مكانه، مش لأنه ضعيف، لكن لأنه فاهم إن البقاء مش دايما في الحركة، أحيانا في الثبات. الجاguار ما بيجريش طول الوقت،
هو بيوفر طاقته، مستني اللحظة. الطبيعة هنا ما بتحبش المستعجلين. اللي بيعيش أكتر مش الأقوى ولا الأسرع، لكن اللي بيسمع، اللي يحس بالتغير قبل ما يحصل. الورقة لما تهتز، الصوت الخفيف في الهواء، دي إشارات الإنسان نسيها، لكن الغابة لسه فاكراها. الليل في الأمازون مش خوف، الليل نظام، كل صوت ليه دور، كل حركة محسوبة. الحشرات، الضفادع، أنفاس الحيوانات، سيمفونية بطيئة من غير قائد لكن منسجمة. هنا مفيش حاجة عشوائية، ما بيقاومش الطبيعة، بينسجم معاها. وده سر، الغابة ما بتحبش اللي بيقاومها، بتحب اللي يفهمها. الغابة ما بتصحاش مرة واحدة، هي دايما صاحية، بس بتفتح عينها بالراحة. الضوء وهو داخل بين الأغصان ما بيستأذنش، هو عارف طريقه. زي كل كائن هنا عارف إمتى يتحرك وإمتى يفضل ثابت. الثبات مش ضعف، الثبات قرار. قرار إنك ما تهدرش طاقتك على حاجة مش وقته. الجاguار واقف، بس واقف بعينين صاحيين، مش نايم، مش مستعجل، مستني اللحظة اللي تستاهل الحركة. في الأمازون الحواس شغالة قبل العقل، الصوت يسبق الصورة والإحساس يسبق القرار. كائنات كتير هنا ما شافتش الخطر لكن سمعته ولا حسته في الهواء. الإنسان بقى يعتمد على عينه ونسي باقي الحواس، عشان كده بيتعب. الغابة بتقول اسمع، شم، حس قبل ما تفكر. الهدوء هنا لغة. الليل بينزل مش فجأة، بينزل زي غطا تقيل بيحتوي كل حاجة. الضلمة مش فراغ، الضلمة مليانة حياة، أصوات صغيرة خفيفة لكن ثابتة. كل كائن ليه توقيته، فيه اللي يبدأ يومه وفيه اللي يكمل، من غير زحمة، من غير صراع. كل واحد عارف دوره. الليل هنا مش خطر، الليل نظام دقيق، لو هديت هتفهمه. الكسلان ما اختارش البطء صدفة، هو اختار السلام في عالم مليان طاقة محدودة. قرر ما يضيعهاش، حركته محسوبة، أنفاسه محسوبة، حتى وجوده نفسه هادئ. الناس بتضحك عليه، لكن الغابة حمياه، لأنه ما بيطلبش أكتر من اللي محتاجه. ما ينافسش، ما يزحمش، ما يثبتش نفسه، هو موجود وبس. أحيانا ده كفاية. وفي النهاية الأمازون ما بتديش دروس مباشرة، ما تقولكش تعمل إيه، هي بس تعيشك التجربة وتسيبك تطلع بالنتيجة. إن البقاء مش دايما في القوة ولا في السرعة ولا في الصوت العالي. البقاء ممكن يكون في الهدوء، في الفهم، في إنك تسمع أكتر ما تتكلم، وتتحرك بس لما الحركة يكون ليها معنى. الصبح في الأمازون مش إعلان بداية، هو بس تغيير النبرة. الصوت اللي كان واطي يبقى أوضح شوية، والضوء يتحرك ببطء زي حد ماشي على أطراف صوابعه علشان ما يصحيش الغابة. كل حاجة هنا بتحترم التوقيت، حتى الشمس ما تدخلش مرة واحدة. التدرج ده سر من أسرار البقاء. المية في النهر ما بتستعجلش توصل، هي عارفة إن الطريق جزء من الرحلة، بتلف وتنعطف وتغيب وترجع تاني من غير ما تعاند ولا تحاول تمشي مستقيم. الغابة ما بتحبش الخطوط المستقيمة، بتحب اللي يفهم إن الالتفاف أحياناً أذكى من المواجهة. المية ما بتخسرش، عمرها ما خسرت. الجاguار يظهر ويختفي من غير أثر، وجوده نفسه درس إنك مش لازم تكون ظاهر علشان تكون قوي. هو ما يثبتش نفسه، ما يستعرضش، بس لما يتحرك الغابة كلها تحس. القوة هنا مش في الضجيج، القوة في التوقيت، وفي إنك تختار إمتى تبان وإمتى تفضل ظل. الظل أحياناً أأمن من النور. في قلب الزحمة الخضراء فيه نظام مش واضح بس موجود. كل ورقة ليها مكان، كل كائن ليه مسافة، مفيش تزاحم، مفيش سباق. الطبيعة ما بتقارنش، ما تقولش ده أحسن من ده،
كل واحد مناسب لدوره. الإنسان تعب لما نسي الحكاية دي وبقى دايما عايز يبقى حاجة غيره. الغابة بتهمس خليك اللي انت عليه وكده كفاية. ومع الوقت تفهم إن الهدوء مش غياب الصوت، الهدوء هو امتلاء بكل حاجة من غير ما تزاحم. لو قعدت هنا شوية من غير ما تعمل حاجة ولا تفكر ولا تحاول تفهم، هتحس إن جسمك هو اللي بيسمع ونفسك بيرجع لطبيعته، نفس داخل نفس خارج من غير مجهود. كأنك رجعت مكان عمرك ما سبته بس نسيته.